عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب في نيسان 2013 نيسان صني بدل الكاسيت ده. تمام، هركب كاسيت اندرويد، وادي الفريم بتاعه، فريم الشاشة الاندرويد اهو، وده الفريم كامل. هنفك التابلو، الكاسيت اللي هركبه، الشاشة هركبها، رامات 2 جيجا، رامات 2 جيجا ومساحة 16. تمام كده احنا بنفك التابلو اهو، وهركب نفك الهوايات ونركبها في الفريم التاني، ونفك الانتظار ونركبه هناك، والحلية اللي في الجناب، الحلية الفضي دي. كده احنا خلعنا الفريم اهو. نبتدي نفك الكاسيت. فكينا الكاسيت اهو، وادي الكاسيت بتاعها عادي خالص، 7 بوصة عادي. هنركب مكانه 9 بوصة شاشة. بيبقى شياكة يا جماعة، الموضوع بيختلف خالص في التابلو. بيبقى انت بتحول التابلو. دي الوصلات اللي جاية اهي مع الشاشة. تمام، وصلة الفلاشة، هما وصلتين فلاشة اهم، وصلتين، ووصلة الصب والفيديو اوت والفيديو ان. يعني لو عايز تركب عدة صوت ولا حاجة، عايز تركب مخادع وخلفية، وصلة الكاميرا الخلفية. تمام، ودي الفيشة بقى، اهم حاجة الفيشة. بص، حتى الاريال جاي معاها اهو، حتى الفيشة الاريال اللي في العربية دي سوكت اهو. ابص السوكت ده الاريال، اعطيك اريال السوكت بتاعه، وفي اخره ايه، البن بتاع الكاسيت العادي. تمام، طبعا زائد فيشة العربية. يعني انت ما بتلعبش في اي حاجة، يدوبك بتغير الفريم بس، وتنقل الحاجات اللي هنا من غير من اللعب في اي في العربية خالص. ودي الحلية فكناها من هنا اهي، الحلية دي تبقى في الجنب من هنا ومن هنا. تمام، واركبها في الفريم التاني زي ما ركبنا الهوايات هنا اهو. ركبنا الانتظار والهواية اهو، فاضل الحتتين اللي في الجناب اللي هما الفاضي، زائد الشاشة. الكلبسات في الوش اهو. الكاسيت في الاول وهتشوفه في الاخر ان احنا بنغير شلناها الطابلو من خالص. الفريم القديم الشاشة بتدي منظر ونركبها للطابلو في جامد يا الجديد. جماعة. ودي كليبسات برضك بنحط الكليبس ننقل من هنا لهنا. بس طبعا تفك بشويش، لازم يكون معاك حاجات تفك بيها، في معالق كده تفك بيها حاجات كده. نركب الكليبسات في الفريم التاني اهو مع الهوايات مع الانتظار. تمام، مع الحلتين اليمين والشمال بس في جناب الشاشة. تمام اهو، الكليبسات كلها بتركب ايه، واحدة واحدة. لازم تركبها كلها عشان يبقى الكاسيت ثابت طبعا. تتأكد عليها انها ركبت صح، عشان ما تتخلعش وانت بتطلع الطابلو تاني، يجي تتخلع تروح جوه الطابلو تعمل مشكلة. لا، هو كده بتأكد انها ركبت صح. يعني بعد ما اركب الكبس اسحبها لبره كده، اشوفها ركبت ولا مركبتش. كده كل الكلبسات ركبت. تمام، كده مش قاعد غير الكاسيت. بعد كده الانتظار ركب اهو. الحتتين اللي في الحلية اللي في الجنب دي وادي والشاشة. الوش. تاخد هنروح كهرباء عن دلوقتي نجرب الشاشة الأول. تمام كده احنا ركبنا الحلية اهو، بعد الشاشة بس هنجرب الشاشة قبل ما نروح نعمل لها سكرينة. يعني هنحوش الكيس اللي عليها ونروح نركب السكرينة. تمام، بس نجربها الأول. كده هي بتفتح اهي الشاشة اهي، طبعا بتكتب لك اندرويد. طبعا أول مرة بيفتح ياخد وقت الأول، أول مرة. بعد كده بتفتح يفتح عادي خالص بسرعة. طبعا مش هنحوش الكيس ده غير لما ايه نركب السكرينة. تمام، هنروح نشغل دلوقتي برنامج اسمه ايزي كاست او ايزي كونكت. تمام، ايزي كونكت.
نخش الأول أول البرنامج أهو، ايزي كون. ايزي كون يعني ايزي كونكت، يعني هي اختصار بس عشان تبقى الكلمة على قد الأيقونة بتاعت البرنامج. كده هنخش على البرنامج، طبعا مش هيفتح معانا. نطلع برا. البرنامج ده ما بيشتغلش غير على الواي فاي العادي، لا بيشتغل على حاجة اسمها واي فاي دايركت. هنخش على الضبط ونجيب اهو الضبط اهو، تمام. ونفتح واي فاي. طبعا الواي فاي معاه حاجة اسمها واي فاي دايركت اهي. نفتح دي عشان البرنامج يشتغل، تمام. وهنعمل احنا طبعا كده الموبايل كده الشاشة بقت ابليكيشن. تخش انت من الواي فاي بتاعك على الموبايل، هتلاقي اسم الجهاز، تروح داخل تعمل كونكت كأن راوتر بالظبط، تعمل كونكت وتتصل بيه، تمام. يعني كأن الموبايل كده بقى هوت سبوت، كده الكاسيت بيديني هوت سبوت للموبايل عشان البرنامج يشتغل معاك عادل، تمام، ويبقى سهل في الاستخدام. ندخل الباسورد اهو. كده احنا اطمنا على الكاسيت ان هو شغال تمام. وادي الميرور لينك اهو، تمام اشتغل. نروح نركب السكرينة. احنا كده عند الباشمهندس اللي هيركب السكرين اهو، بينضف الشاشة طبعا قبل ما يركب السكرينة. شوف منظر الشاشة يا جماعة بعد ما السكرين هتركب ويركب التابلو. انت بتغير التابلو 180 درجة. اهو بركب السكرين اهو، اهو جبنا سكرين على قد الشاشة. اهم حاجة انك تحميها على قد ما تقدر عشان ما تتخربش منك الشاشة. هو بركب السكرين اهو، يعني بمجرد قبل ما تركب تكون مركبها، بس طبعا على الشاشة ان هي شغالة الاول وبعد كده تركب السكرين. اهو راكب السكرينة. بص منظر الشاشة بقى ايه، اتحولت الشاشة، اتحولت بعد السكرينة بقت تمام. كده احنا رجعنا العربية اهي وركبنا الشاشة. بص التابلو بقى شكله ايه، شايفين التابلو اتحول بقى قصة تانية. ده منظر الكاسيت العادي ده. بص الشاشة بقت ايه شكلها في التابلو. معانا الدكتورة صاحبة العربية. مساء الخير يا دكتورة. تمام. ايه رايك في الشاشة يا دكتورة؟ مبدئيا كويسة، لسه ان شاء الله بقى هنشوفها مع التجربة ان شاء الله خير بقى. ولو في اي حاجة تحت امرك ما ان تقعدش شاء مع الله حاجة. بإذن الله ان شاء الله. ميرسي قوي تعبك يا باشمهندس. مبروك عليك. ربنا يخليك ويبارك فيك. كان معكم حمادة دي جي.